نحن هون معتصمين عند الدوار مشان النائب العام. اخوي عمره 70 سنة اعتدى عليه شاب من تيدف. الضبط لسه ما صار له 48 ساعة، بجيب بطالة وشلون بطالة وانت؟ نحن مدعين عليه، نحن عندنا ادعاء عليه، شلون بتطالعوا انت؟ انت عم تعمل فتنة يا عصفور، يا عاطي يا عصفور، انت عم تعمل فتنة، انت عم تعمل فتنة بيننا وبين الجماعة. اليوم الجماعة اجوا لعنا وقلنا لهم تكرموا نهار الاحد بنسقط حقنا، شلون انتم اليوم بتطالعوا؟ شلون انت بتطالعوا؟ نحن اجوا لعنا الجماعة، اجوا الوجهات لعنا واتفقنا قلنا الاحد وتكرموا ميت السلامة واهلا وسهلا. شلون انت يا عصفور بتروح بتطالعن ونحن عندنا ادعاء مدعين عليه؟ شلون انت بتطالعوا؟ واجوا الجماعة وقلنا لهم اهلا وسهلا وميت السلامة. نهار الاحد بفتح القانون، بتفتح الدولة، بنروح نسقط حقنا وبنطالعه، واتفقنا وقلنا له ميت السلامة واهلا وسهلا. شلون انت يا عصفور اليوم بتروح بتطالعه؟ ما لك حق تطالعه خالص، ما لك حق تطالعه. انت عم تجيب الدم، انت مصريات عم تاخذ مصاري وعم تطالعه، مصريات عم تعمل بلا، انت عم تعمل بلا، انت اللي عم تعمل بلا يا عصفور. طبعا غضب شعبي من اخواننا اهل شاوي من اهالي مدينة الباب، يعني بسبب الامر اللي ساووه، انه اليوم عطلي واطلق سراح شاب بيت عسكر، بيت عسكري من تيدف. طبعا جماعة ما في خلاف بيناتهم، يعني تم تقريبا صلح 80%، ولكن اخيو اليوم طلعوا بهالعطله.